المذيعة شيرين عرفة بنت المخرج شريف عرفة بالذكرى ال13 لزواجها، وشاركت متابعيها فيديو من حفل زفافها معلقة عليه من 13 سنة أيام الأفراح الكلاسيكية. وكان من ضمن حضور حفل زفاف شيرين عرفة النجم عادل إمام، واللي رقص مع الحضور على أنغام أغنية الكباب الكباب من فيلم الإرهاب والكباب، وده من إخراج المخرج شريف عرفة، واللي أخرج ليه مجموعة من أهم أفلامه زي طيور الظلام والمنسي واللعب مع الكبار والنوم في العسل وسمع هس.